تفد من الضمان تخرج من التوكيل وتقول لك مغيره نص، وقالوا له مغيره ايه؟ لا بص يا باشمهندس احمد، هي العربيه دي قصتها عجيبه شويه بمنتهى البساطه كده. العربيه دي فعلا فروقاتها ما كانتش مظبوطه، وكان ممكن اي حد يبص على العربيه يقول ان هي عامله حادثه، بس عيب وما يصحش ان انا لما اجي اشخص، خصوصا لما اكون كيان كبير، اشخص غلط واجي اقول اصل العربيه دي الظهر فيها متركب غلط، كانها مغيره نص. يعني فاهم، اتقال فيها اوصاف كتير قوي. العربيه بمنتهى البساطه العربيه كانت مغيره ظهر واتظبطت وكان فروقاتها مش مظبوطه، بس الحقيقه ان الفروقات مش مظبوطه مش عشان الظهر ولا عشان الشنطه، عشان الرفرف نفسه كان فيه تنفيخ عالي وما كانش مشدود مظبوط. هي كانت حاجه بسيطه تتعمل في العربيه وما تخليش العميل اكركب بطنه وبتاع. بالظبط. الحاجه الثانيه الهيستوري بتاع العربيه عامل ازاي. لما اجي ادي تشخيص لحد لازم افهم منه الموضوع. يعني لما نيجي نبص على الشنطه دي كان لازم انها تتغير. العميل اتسال تغير الشنطه فقال للراجل لا انا مش هغيرها، فالراجل اشتغل. عشان كده انا ما ينفعش اعيب في شغل حد تاني، لان في اجزاء مرتبطه ببعضها. لو كان العميل سمع الكلام وغير جاب الشنطه كانت المشكله دي مش هتوصل للاوضاع اللي احنا فيها دي. لان في الاخر يا جماعه لازم برضو نوصل حاجه، الصنايعي ما هوش ساحر، الصنايعي بيجتهد، الصنايعي بيحاول يجيب اقصى ما عنده، لكن في معلومات في الشغلانه ارجوكم بالذات لما تكونوا في مكان محترم في مكان ثقه، لما المكان يقول لك العربيه محتاجه كذا تسمع الكلام. هو مش ضدك، بالعكس هو عايز يفيدك، عشان لما تحصل حاجه وتيجي تحاسب المكان ايا كان المكان اسمه ايه يبقى بتحاسبه صح، ما تطلعش تقدم افتراء على الناس وانت في الاخر اللي خدت القرار الغلط. الحاجه الثانيه انت كصاحب مكان او توكيل او مركز او صنايع حتى في ورشه لازم نتعلم تكون مصر على قرارك ورايك، لان في الاخر انت اللي هتتحاسب. شطاره وحسن القاء وحسن فهم حبيبي تبقى دكتور في الجامعه. حبيبي شكرا يا باشمهندس.